ويابا لازم تسوون هيج مبرد بلاو. وثلاث قلاصات طحين، نص قلاص زيت، شوية ملح، وخاشوقة شكر. ونفتها بيدنا ونخلي مي بالتدريج ونعجن ونخلي العجينة ترتاح ساعة. دهن، 5 قلاصات تمن، ضيف المي، ملح، والتمن مالتنا صار جاهز. دهن، شعرية، نضيف الكشمش، المي، ملح، خاشوقة شكر، بزاليا والجزر، ونقلبهن. نخلي دجاج، ننطيه حمسة زينة، نضيف المي، ملح، ونتركه يستوي. نطلع الدجاج، دهن، وننزل الدجاج. طينا حمسه، راح نطلعها، شوية دهن وننزل ونفتحها. ابو الشيبك، نشيل العجينة مالتنا شلون صارت ورقية فول، نخليها بالنص وننزل الدجاج وننزل التاتشينه، بسم الله. وهسه ننزل التمن، نسدها وخليها بالفرن فوق وجوا مدة 10 دقائق، وصارت جاهزة. ونقلبها، بسم الله. لازم نذوق ونعطيكم رأيي. نشيل شوي لحمة وشوي من التمن ومن الخبزة ونقول بسم الله. رهيب. هاي الوصفة اللي لازم تجربوها، عبا اذا ما جربتوها انتم الخسران مو اني. فمن الاخير تمام في تمام. bye.